في 8 مايو عام 36 صدق البرلمان المصري على ولاية الملك فاروق الأول ملك مصر والسودان، وفرح الشعب واستبشر خير بالملك الجديد. بدأ رجال الحكومة والسرايا نسج شباكهم حوالين الملك الشاب واللي كان لسه راجع من انجلترا قبل ما يكمل دراسته في أكاديمية ووليتش العسكرية البريطانية علشان يتم تتويجه خلفا لوالده الملك الراحل فؤاد الأول واللي مات في 28 أبريل من نفس السنة. قدم رجال الحكم برنامج مكثف بيرمي إلى زيادة شعبية الملك الشاب من ناحية، ومن ناحية تانية تثبيت أقدامهم في مناصبهم. يا ترى إيه اللي حصل؟ تعالوا نشوف، بس الأول لو بتشوفنا من فيسبوك أو يوتيوب ياريت لو تتابع قناتنا وتفعل التنبيهات. أنا طارق الشافعي وإنت دلوقتي في ضيافة قناة وقال الراوي. On his way from England to his capital, King Farouk arrives in Alexandria to the booming of guns and the cheering of thousands. And all along the route of the royal... وكان عمر الملك الشاب وقتها حوالي 16 سنة وشوية شهور قليلة، علشان كده العرش نفسه اتحط تحت الوصاية. وبعد إجراءات مراسم تقديم الملك للشعب كان من رأي مصطفى النحاس باشا اللي كان رئيس مجلس الوزراء وقتها إن الملك يرجع إنجلترا تاني علشان يستكمل دراسته ويتهيأ على أكمل وجه، وبعد كده يرجع لبلاده ويكون سنه عدى مرحلة الوصاية علشان يقدر إن هو يحكم بنفسه. أيده في كده السفير البريطاني السير مايلز لامسون، واللي كان الشخصية الأصلية الداعمة لإرسال الملك الشاب بأنه هو يتلقى العلوم العسكرية هناك في إنجلترا. لكن الملكة نازلي أو الملكة الأم كان لها رأي تاني، هو إن الملك لازم يفضل في مصر ويتلقى الدراسة في القصر الملكي، ومفيش داعي أصلا للسفر لأنها كانت خايفة من أطماع مجلس الوصاية في الحكم، بالذات البرنس محمد علي توفيق اللي كان رئيس مجلس الوصاية وكان أكبر أفراد أسرة محمد علي سنا، واللي كان في رأيها هو كان عميل للإنجليز. وبعد نقاش طويل وافقها النحاس باشا وتعهد قدامها ان هو يحيط الملك الشاب بعنايته ويبعد عنه كل الطماعين والخونة قدر المستطاع. ومن ناحية تانية كان علي ماهر باشا رئيس الحكومة السابق واللي كان قبل نجاح الوفد في الانتخابات رئيس الوزراء بيحاول انه يتودد للملك الجديد، ومعاه احمد حسنين باشا واللي بعد كده بقى رئيس الديوان الملكي الشهير، وكان معاهم شيخ الازهر الشيخ مصطفى المراغي وغيرهم كتير من الناس. الناس دي ما عجبهاش انسجام السرايا مع الوفد بزعامة النحاس واللي كان بدعم من الملكة الأم، لأنهم كده مش هيبقى لهم نصيب في كعكة الحكم اللي كانت في رأيهم هيستولى عليها النحاس لوحده. حاولوا ان هم يقدموا اي معروف سريع للملك الجديد يلفتوا بيه نظره ويشدوا بيه انتباهه قبل ما يستحوذ عليه مصطفى النحاس والملكة الأم. طلع في دماغهم ان هم يدوروا على وسيلة لاختصار مدة الوصاية للملك الشاب علشان يقدر ان هو يستلم الحكم بسرعة. وقال الشيخ المراغي ان عمر الملك المسلم لازم ان هو يتحسب بالتقويم الهجري مش التقويم الميلادي، وبكده يتم الملك الشاب ب 18 سنة هجرية في يوليو عام 37 فيختصر 7 شهور بحالهم. وافق الملك طبعا وعجبته الفكرة جدا، وبدأ يستعد لحفلة التتويج تحت قبة البرلمان أمام الشعب ونوابه. يتلو الملك القسم باحترام الدستور. طبعا كانت مراسم بتتم لأول مرة في تاريخ مصر، ولكن فوجئت الحكومة وهي في غمرة استعدادها لمراسم التتويج ان الملك مش عايز تتويج في البرلمان ولا انه يلبس التاج هناك ولا عايز ان هو يحلف اليمين باحترام الدستور. امال كان عايز ايه الملك الشاب؟ After London, Cairo, 17-year-old King Farouk drove through the streets for his enthronement as King of Egypt. He drove in the coach of state, and the route was lined with men and women who cheered wildly as the boy king passed. ووصل لعلم النحاس باشا ان جلالته عايز التتويج يتم في القلعة مقر الحكم القديم ايام جده الخديوي اسماعيل، وتكون بيعة كخليفة للمسلمين وامير للمؤمنين مش مجرد ملك على مصر. يستلم فيها التاج من شيخ الاسلام اللي هو طبعا شيخ الازهر، ومعاه سيف جده محمد علي باشا، ويدعو له المشايخ دعاء خاص بالخلفاء العباسيين وسلاطين آل عثمان. طبعا يكون الكلام ده كله يوم خميس. في يوم الجمعة بقى يصلي الملك الشاب بالناس كلها إمام في الجامع الأزهر بعد خطبة من شيخ الإسلام،
يدعو فيها للملك الشاب على المنبر بالعمر المديد والرأي السديد والحكم السعيد. وبعد ما ينتهي الكلام ده كله نعمل بقى حفلة التتويج وتكون عالمية في احتفال مهيب يعزم كل ملوك وأمراء ورؤساء وزعماء العالم، ويكون التتويج قدامهم بصورة مدنية ويبقى خبر عالمي تتنقله كل وكالات الأنباء. كمان فوجئت الحكومة بحملة صحفية بتتعمل لتوجيه الرأي العام في مصر علشان يرفض التتويج الدستوري وينادي ببيعة الملك خليفة للمسلمين. وطبعا ما كانش صعب على النحاس باشا انه يعرف ان اللي ورا الموضوع ده 3: علي ماهر باشا واحمد حسنين باشا والشيخ المراغي. النظام الملكي الدستوري واللي كان سايد في مصر من 1923 كان حاطط اطار للملك ان هو يملك ولا يحكم زي النظام في بريطانيا، مع احتفاظ الملك بعدد اضافي من الصلاحيات طبقا لدستور سنة 23. اللي بيعملوه ده هيزود شوية بشوية من صلاحيات الملك الشاب ويبقى يملك ويحكم في نفس الوقت. كمان كانوا بيشجعوا الملك ان هو يرفض كل شخص او كل رأي يجرده من صلاحياته، واللي فهموه طبعا ان هو ورثها عن اجداده. طبعا قصدهم على مصطفى النحاس وزعماء حزب الوفد. وبيخرج علينا بعد ايام فضيلة شيخ الازهر بفتوى او رأي بيقول ان ربنا سبحانه وتعالى بيبعت كل 100 عام للأمة الإسلامية رجل يصلح دينها ويجدد عقائدها ويوجه صفوفها ويوحدها، وان الملك فاروق الاول هو اللي ربنا بعته وارسله يكون رجل ال100 عام اللي جايه. واستدل على كده من اسمه، فهو فاروق بين الخير والشر، فاروق بين النور والظلام. والحق يتقال ان الشيخ المراغي كان استاذ في الفتاوي اللي من النوع ده، سبق وان هو طلع فتوى قديمه واراء بتخدم الوجود البريطاني في مصر في عهد الملك فؤاد، لكن الفتوى دي بالذات فاقت كل اللي قبلها. وطبعا انقسم الرأي العام في مصر في مثقفيها ونخبتها في الوقت ده بين مؤيد للبيعة الإسلامية ورافض ليها. كان من ضمن المؤيدين الأستاذ أحمد لطفي السيد الملقب بأستاذ الجيل، واللي كان رئيس الجامعة المصرية في الوقت ده، يمكن لأنه كان من حزب الأمة اللي كان وقتها في خصومة مع الوفد. كمان كان في الأستاذ والأديب والمفكر عباس محمود العقاد، واللي كتب مقالات عديدة وقتها بتتكلم عن أهمية البيعة الإسلامية وأهمية وجود خليفة للمسلمين بعد انقطاع الخلافة من آل عثمان سنة 24. ده طبعا يمكن كان انقلابه على مصطفى النحاس ونشوب معركة حامية الوطيس بينهم على صفحات الجرايد اللي كان بيديرها وينسقها من بعيد أحمد حسنين باشا، إلى جانب علي ماهر باشا اللي كان استعان بالشيخ حسن البنا مرشد جماعة الإخوان. وكمان أحمد حسين رئيس حزب مصر الفتاة المعروف بتوجهه الإسلامي طلب منهم إن هم يقفوا جنب الملك ويؤيدوا البيعة الإسلامية وينادوا وسط الناس بإن أخيرا ربنا بعت لنا بطل من أرض مصر يعيد الخلافة والإسلام لمجده، ووعدهم بدعم مالي كبير لو نجح الموضوع ده وتم تتويج الملك خليفة للمسلمين. ومن ناحيته قال نقيب الأشراف السيد محمد الببلاوي رأيه هو كمان بعد الفحص والدرس لسلالات النسب الشريف في مصر إن الملك فاروق بينتهي نسبه لآل البيت الهاشمي. ولما كان من الثابت تاريخيا إن جده من ناحية الأب يبقى محمد علي باشا الكبير وده راجل ألباني مش عربي من الأساس، يبقى النسب جاي منين؟ قال إن النسب جاي من ناحية الأم اللي تبقى حفيدة محمد شريف باشا ناظر النظار أيام الخديوي إسماعيل، واللي كان وزير الأوقاف أخبره إنه لاحظ في سجلات الديوان الملكي توقيعه باسم السيد محمد شريف باشا، وده كان اللقب اللي بياخدوه الأشراف زمان. وبكده يبقى الملك الشاب بينتهي لآل البيت النبوي وعترة الإمام علي بن أبي طالب رضي الله عنه. ولما كان اللي بيحصل ده كتير قوي على الملك الشاب، فكانت أمه الملكة نازلي واللي تعتبر أقرب الناس إليه هي أول من يقدم له النصح لما تكاثر عليه المتملقين والمطبلين بفتاويهم وآرائهم اللي مش هيقدر يناقشهم فيها بعلمه المحدود وخبرته القليلة في عالم السياسة. الملكة نازلي برضو رغم انها كانت قضت حياتها حبيسة القصور الملكية، لكن برضو احتكت بناس اخدت منهم خبرة كبيرة في عالم السياسة علمتها كراهية الانجليز واعتزازها باصلها المصري.
قالت له الملكة عن تجربة قديمة مر بيها والده الملك فؤاد الأول لما أقنعوه سنة 25 ببيعته خليفة للمسلمين بعد سقوط الخلافة في اسطنبول. حكت له عن الشيخ علي عبد الرازق وعن رأيه اللي نشره في كتاب الإسلام وأصول الحكم اللي دمر الفكرة من الأساس، وعن رد شيخ الأزهر الشيخ مصطفى المراغي عليه واللي ما كانش كفيل بإقناع الرأي العام وقتها، وبعد مساعي كتير من الأفاقين اللي هيئوا لوالده الملك فؤاد إن هو الأصلح للبيعة والخلافة. كمان قالت له إن أبوه الملك فؤاد اختار ناس من رجال الحكم والسياسة تقريبا صنعهم من العدم زي علي ماهر باشا، وفي النهاية ما لقاش منهم غير الجحود والنكران، وإنه مات وهو يكن لهم أشد الكراهية، وإنه قبل ما يموت جاب النحاس باشا وقال له بالحرف الواحد: أنت أخلص واحد عرفته في البلد دي ومن أصدق الزعماء السياسيين، وأنا نادم إن أنا حاربتك في يوم من الأيام. ومن ناحيته طلب رئيس الوزراء مصطفى النحاس باشا ان هو يقابل الملك الشاب، حاول ان هو يفتح حوار مبسط مع الملك الشاب يكون له فيه بمثابة الاب الروحي، وده كان طبعا بطلب من الملكة الام. حكى له حكاية الوفد من البداية والعلاقة ما بين الوفد والسرايا، وانها كلما استقرت الحياة السياسية في مصر، وقال كمان ان هي دي المدخل اللي بيدخل منه الانجليز وعملائهم لشل إرادة مصر وزعزعة استقرارها وعرقلة مسيرة الديمقراطية فيها، وانه الحمد لله بعد الاستقلال اللي تم عام 22 والدستور والبرلمان اللي عملهم والده وقطعوا فيه شوط طويل، لازم ان هم يكملوا للنهاية بمفاوضات الجلاء وما نديش فرصة لحد ان هو يعرقلها ويطولها اكتر من كده. قال كمان النحاس باشا ان الشعب المصري ما قابلش ملك في العصر الحديث بالحب اللي قابل بيه الملك فاروق لما رجع من الخارج علشان يتولى العرش، وان ده في حد ذاته فتحة خير على الجميع، وانها لابد انها تتم للنهاية بالتتويج من الشعب بكل فئاته وطبقاته وممثليه في البرلمان، وانه يبقى ملك الشعب بياخد سلطته من الشعب، فيؤكد بكده على الوحدة الوطنية وعلى التفاف الشعب حول الملك. كمان قال على الدستور ان هو بيعتبر الدرع اللي بيحمي الدين والاخلاق والتقاليد والحقوق والحريات، وبيكفل حرية العقيدة لكل الناس، وطبعا بيساوي بين كل المصريين. قال له كمان ان الاسلام هو دين الشورى، وان الشورى هي مظهر من مظاهر الديمقراطية اللي كلنا بندور عليها، وان مفيش كهنوت في الاسلام ولا وجود لمن يدعي الحق الالهي في سلطة روحية او زمنية. قال له كمان ان اعظم ما حققته الحركة الوطنية المصرية في طليعة القرن العشرين تجلت في ثورة الشعب عام 1919، كانت هي الوحدة الوطنية والروحية والسياسية لكل المصريين، واللي بتكفل التعايش السلمي لكل فئات الشعب، ودي في حد ذاتها تعتبر مدرسة بيتعلم فيها الوطنيين من كل أنحاء مصر. قال كمان النحاس باشا ان السياسيين ورجال الدين بيحاولوا يزينوا للملك البيعة والخلافة لان هم مش عايزين الخير لمصر ولا للملك، وانهم بيدوروا على مناصب او سلطة، وانهم حاولوا قبل كده مع والده الملك السابق وفشلوا، وان من سنين والانجليز بيحاولوا عن طريق عملائهم ان هم يحولوا الازهر من جامعة عريقة بتعلم الدين والعقيدة الى مؤسسة سياسية بتهيمن على الحكم، فاتيكان يعني بس على النسق الاسلامي. وبكده يبقى هم نجحوا في ان هم ينقلوا الصراع اللي كانوا بيعانوا منه في القرون الوسطى عندهم في اوروبا، واخيرا تحرروا منه. وحكى النحاس باشا للملك الشاب حكاية الشيخ المراغي وتبريره للوجود الإنجليزي في مصر والسودان واستخدامه للفتاوي الدينية في كده. قال له كمان على تاريخ علي ماهر باشا وتنقله بين الأحزاب بحثا عن منصب من وفد متطرف لكاره لسعد الزغلول في بلاط الملك فؤاد. وأكد النحاس للملك الشاب إن الجماهير اللي منحت الملك كل الحب والتقدير بتتطلع لملك عصري شاب ديمقراطي مؤمن بالديمقراطية متشبع بيها وعايز بلاده عصرية يغرس جذور المدنية في أعمق منطقة فيها. مش عايزين خليفة عثماني يرجع بينا قرون للوراء لعصور الاستبداد والرجعية. قال كمان إن مصر بعد ما استردت استقلالها سنة 22 وألغت الامتيازات الأجنبية سنة 36 عايزين نثبت للعالم إن قوانيننا المعاصرة لا تقل عن أرقى الأمم تحضر ومدنية. مش عايزين حاجة تثبت للخارج إن مصر رجعت لورا بدل ما تتقدم لقدام. تقريبا ما سابش النحاس باشا خلال مقابلته مع الملك الشاب أي حجة أو ذريعة علشان ما يرجعش ويقول محدش قال لي أو إن حد غرر بيه وضلله. فكان من الطبيعي ان الملك الشاب يتم تتويجه في 29 يوليو سنة 37 تحت قبة البرلمان،
ويضيع مشروع البيعة والخلافة إلى الأبد. وإن كان بعدها الملك الشاب ما قدرش ينسى إن النحاس باشا وقف قصاد أول مشروع له في الزعامة، ويبدأ فاصل في الصراع اللي امتد بين حكومة الوفد بزعامة النحاس طوال فترة حكم الملك، واللي انتهت في يوليو عام 52. At the Chamber of Deputies, he was received by senators, deputies, and ministers of his cabinet. Inside the great hall were the holders of the highest office in Egypt, as well as foreign diplomats. So King Farouk was enthroned as the modern sovereign of ancient Egypt. لو عجبتك الحلقة وكملت معانا للنهاية، ما تنساش تتابع قناتنا وتفعل التنبيهات علشان يوصلك كل جديد. تابع كمان حساباتنا على مواقع التواصل الاجتماعي اللي هتلاقوها تحت. بنرحب بيكم دايما وبمناقشتكم وآرائكم ونستمتع بالرد عليها. استنونا في حكاية جديدة. وقال الراوي.